اللهم يا مالك القلوب ومصرفها، ثبت قلوبنا على الإيمان واملأها بالسكينة والرضا. اللهم إنا نسألك راحة تبدد التعب، ونورا يضيء دروبنا، ورزقا يغنينا عن السؤال. اللهم اجعل لنا في كل لحظة لطفا خفيا لا نراه إلا بعد أن ننجو. اللهم اجعل أعمارنا شاهدا على طاعتك، وأيامنا مليئة بذكرك، وقلوبنا مطمئنة بقربك. اللهم لا تحرمنا من خير